شلونكم شباب؟ شخباركم؟ هذا مطر بويه طاير بالاجواء الممطره، سميناه مطر عمي. وهذا على من الظهر لجاي يريدنا ينزل ماكو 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 نزول نهائيا. طير يذب، ما تو هاي اول ذبه من الصبح لجاي، اول ذبه ذباها تو التصور هو ذب، حتى ما يشق لا يلعب، طقاله قلبتين وطلع. ذولا توهم طيروا. توقعات يريد يعود ينزلون هذول الجناية. تحياتي لهم. ماكو سمينا مطر عمي، هذا مطر الهاشم ابويه، طير بطل من الاساطير عمي، طير امهاته ابطال، طائراته كلنا كتوثيق وطائراته ناشرين قبل انا. شوفوا هذا عم، هذا ابن هند عم البطل يخلف بطل ترى. شوفوه ولا كنا مطر وعلي ناقع، هسه هو ناقع منتهي، شلون شايل روحه ما ادري. سمعون الصوت يمكن مال المطر، مو مطر قوي هو كلش، بس شنو رذاذ، رذاذ يعني قطرات مال ماي، يعني هاي دمره دمار ومستمرة من بالساعة لهسه تقريبا صار ساعتين على هاي الحاطة. شوفوا بالقوة طاير راح يطيح شباب. قواك الله مطر، قواك الله، بطل بطل بطل. طلع لنا طيور، راح اخرب الطيور على موده. اوه اوه عمي، خرب الطيور كلها على مودك والله. تحياتي لك عمو. هذا الابتر، هذا الاقطم، شوفوه وين هو. هذه هنا شباب، هذا تو شوفوه تو نزل الساعة 2:00. خايف من شغله واحدة شباب، خاف يبات ما ينزل، بس هو ناقع الطير منتهي، بس ما يباوع لا قلبي. تحياتي لكل جناية ازرق بطل عمي، لعيون جناية الشطرة، لعيون جناية الكوت عمي، والكل جناي راقي. تحياتي لكم. حمام سيد حسين ابن سيد علي عمانه، حمام سيد حسين ابن سيد علي. هذه والله لو ما مبلل حتى ما اشوفه. كل طلعة فوق الساعة شباب، والله كل طلعة فوق الساعة ما اشوفه، فوق الساعة ما اشوفه، حتى ساعة ونص ويجي مطيار متوسط. لان الزبيريات راح يدمرن، راح يدمرن دمار بالمطر. شلون يطيرون الطيور والله ما ادري. هسه احنا ما انتبهنا للانواع الجوية وطيرنا الصبح تورطنا بالمطر. انتم احمر تطيرون بي، الله اكبر. شلون يطير ما ادري. طيور جو مقرفصة هنا، شوفوها شباب. وين مطر؟ وين راح مطر؟